عندكم. هذا المكان ما اعرف المن الصراحه، ياهم من النواب ياهو الكذا، الظاهر متعاركين بيناتهم، فد شي زايدة ناقصه. طبعا احنا وصيت الولد ممنوع واحد يلزم حاجة خاطر تجي الجرائم الكبرى، لان احنا الحمد لله والشكر ابناء الشعب وابناء الدولة العراقية مو مجرمين او عندنا فد شيء ويا اي انسان نزيه. هذه بصمات، وهذه الظاهر فد واحد مطعون بسكينة او مطعون بسكينة. هذا لا، هذا قلم بابا، هذا قلم حبيبي، هذا قلم. وهاي باوع، هاي اكو هنا فد قطرات مال دم ما ادري شنو. هاي خيزرانه. وبيها. خوش، هاي خيزرانه، وهاي سكينة، هاي سكينة، بس هاي سكينة، اي هاي السكينة طبعا بها شو اسمه قليل من الدم. خوش، هاي السكينة بها قليل من الدم، وما نعرف شنو هذه.